أنا خايفة عليها من الكل، منك ومن عائلتك ومن أنور. أمي إيه أنا مغرومة فيه. بيزعجك إني أكون مجوزة؟ أنا مرة مغرومة ومستعدة تعمل المستحيل لتحصل على اللي بتحبه. عم بتشوفيه نورة؟ بدي أعود عليكي كل لحظة عذاب. يعني خلصت حياتنا مع بعض؟ ليش عم تطلعي فيي هيك؟ لو ما التقينا من الأحد للخميس 9 إلا تلت المساء على LBCI.